السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ يعني نتمنى انكم تكونوا كاملين مزيان. المهم الاخوان، هادو هما الماتشات اللي غنلعبو غدا ان شاء الله، نتمنوا انهم يدخلوا. المهم نعطيكم التوقعات ديال هاد الماتشات. بالنسبه للماتشات الاخرين اللي كاينين رانا نلوحو لكم في القناه ديال التليجرام، غتلقاو في صندوق الوصف، دخلوا ليها. وهو الكومونتير تا هو راه تلقاو فيها القناه ديال التليجرام، راه كنلوح فيها بعض الماتشات ديال لايف. اللي مازال ما تابعونا في القناة ديال التليجرام يدخل ليها، راه كنا فيها ماتشات ديال لايف. وبالنسبة للماتشات راه نعطيكم التوقعات ديالهم. البارحة رحت لكم 6 الماتشات، دخلوا فيهم على ما أظن دخلوا 5 ومشى لينا ماتش واحد. ونعطيكم عاوتاني الماتشات ديال غدا إن شاء الله. نتمنوا انهم يدخلوا كاملين، ما تلعبوهمش كاملين في ورقه وحده، كل واحد يلعب ماتش ولا جوج اللي بان ليه مضمون يلعبوا. وما تنسوش ديروا لايك كومونتير تحفيز لينا، ودخلوا القناه ديال التليجرام تلقاوها في صندوق الوصف، ولا هو الكومونتير راه نلوح لكم فيها ماتشات ديال لايف. وراه اليوم لحت لكم فيها شي ماتشات راه دخلوا. المهم الغدي ديال جوج كيف ديما. المهم نبداو باول ماتش، هو هذا كما كتشوفوا ديال استون فيلا هي وتشيلسي. المهم نشوفوا اخر ماتش ديال استون فيلا، راه تعادلوا مع شفيلد يونايتد ب0-0. وبالنسبه لتشيلسي اخر ماتش ديالها في الدوري ربحاتو مع ايفرتون ب4-0. و المواجهات بيناتهم اخر ماتش تسالى بفوز تشيلسي ب2-1. يعني 5 مواجهات بيناتهم دائما تفوق ديال تشيلسي. كما كتشوفوا معمر استون فيلا ربحات تشيلسي، لا في التيران ديالها ولا خارج الملعب. والترتيب تشيلسي في المركز الرابع في 48 نقطة، واستون فيلا مهددة باش تطيح في المركز 19 ب26 نقطة. يعني ماتش غيكون مزير. تشيلسي كتلعب من اجل المقعد في عصبة الابطال، واستون فيلا كتصارع من اجل البقاء. يعني هاد الماتش الاخوان غنلعبوه احسن اختيار ديال هاد الماتش، يعني دوس بي. يعني تشيلسي تسجل هدفين او اكثر. يعني تشيلسي ما يهمناش حنا تربح، المهم تماركي جوج بيور الفوق، لا يكون شي جوج ولا. ولكن من الافضل اللي بغى يلعبوا دوس ولا دوس بي، ولكن احسن اختيار هو دوس بي. تشيلسي تماركي جوج بيور الفوق. ندوزو دابا الماتش الثاني، هو هذا فالنسيا وساسونا. نشوفوا اخر ماتش ديال فالنس في الدوري، خسرته ب3-0 كونتر ريال مدريد، وتعادلت في التيران ديالها مع ليفانتي 1-1. اما بالنسبه لأوساسونا اخر ماتش ديالها خسرته ب5-0، وتعادلت مع سوسيداد 1-1. اما بالنسبه للمواجهات بيناتهم، فوزين ديال فالنس مقابل تعادلين، وفوز واحد ديال أوساسونا. كما كتشوفوا اخر ماتش بيناتهم في العالي تسالى فوز أوساسونا 3-1. يعني ترتيب فالنس في المركز الثامن ب43 نقطة، و أوساسونا في المركز 13 ب35 نقطة. يعني أحسن اختيار ديال هذا الماتش لاس بي. يعني فالنس تماركي جوج بيوت فما فوق. كما كتشوفوا دائما المواجهات بيناتهم كيكونوا لهدف. اخر ماتش تسالى ب4-1، والثاني تسالى ب3-1. يعني في التيران ديال فالنس كتماركي جوج بيوت كما كتشوفوا، ربحات ب3-0 وربحات عاوتاني ب4-1 في التيران ديالها. هادشي كاين الاخوان. ندوزو دابا الماتش الثالث، هو هذا اتلانتا هي وساسولو. اتلانتا اخر ماتش ديالها في الدوري بعد التوقف ربحاتو ب4-3، وربحات عاوتاني ب7-2. وساسولو اخر ماتش ديالها ربحاتو ب3-0، وخسرات في التيران ديالها ب1-0. المواجهات بيناتهم يعني
التفوق دائما ديال أتلانتا خارج 5 مواجهات بيناتهم، يعني 5 فوزات ديال أتلانتا. آخر ماتش تسالى ب4-1. والترتيب أتلانتا في المركز الثالث ب48 نقطة، ساسولو في المركز 11 32 نقطة. يعني أحسن اختيار في هذا الماتش كما كتشوفوا راه أتلانتا مع ساسولو ما عمرها ربحات أتلانتا لا داخل الميدان ولا خارج الميدان. يعني أحسن اختيار هو لاس بي، يعني أتلانتا تماركي 2 بيوت أو أتلانتا فوز أتلانتا لاس. هادو هما اختيارات ديال هاد الماتش، فوز أتلانتا أو أتلانتا تسجل هدفين أو أكثر. غندوزو دابا الماتش الثالث هو انتر ميلان هي وسامبدوريا. يعني هاد الماتش الاخوان نلعبو احسن اختيار. الانتر اخر ماتش ديالها في الدوري تعادلاتو مع نابولي ب1-1. لا، اخر ماتش ديالها في الدوري خسراتو ب2-0، وخسرات عاوتاني مع لازيو ب2-1. يعني هزيمتين متتاليتين في الدوري. بالنسبة لسامبدوريا آخر ماتش ديالها في الدوري ربحته كونتر فيرونا ب2-1. والمواجهات بيناتهم آخر ماتش تسالى ب3-1، فوز الانتر ب3-1 وعاوتاني فوز الانتر ب2-1. يعني دائما التفوق ديال الانتر. 5 مواجهات بيناتهم 5 فوزات ديال الانتر، ما عمر سامبدوريا ربحات الانتر ولا تعادلات معها. وبالنسبة للترتيب كما كتشوفوا الانتر في المركز الثالث ب54 نقطة، وسامبدوريا في المركز 16 ب26 نقطة. يعني الانتر في المركز الثالث ب54 نقطة، إلا ربحات غتولي عندها 57 نقطة. يعني أحسن اختيار ديال هذا الماتش هو فوز ديال الانتر لاس. هذا هو التوقع ديال هذا الماتش، فوز الانتر. غندوزو دابا لآخر ماتش هو هذا سوسيداد وريال مدريد. ماتش قاصح. غنشوفو آخر ماتش ديال سوسيداد في الدوري. كما كتشوفو آخر ماتش ديالها خسراتو ب2-0، وتعادلو عاوتاني ب1-1 وربحات ب2-1. بالنسبة لريال مدريد آخر ماتش ديالها ربحاتو ب3-0 وربحات عاوتاني ب3-1 وخسرات مع الريال بيتيز ب2-1. يعني سوسيداد آخر ماتش ديالها راه خسراتو ب2-0. كما كتشوفو المواجهات بيناتهم يعني فوزين ديال ريال مدريد مقابل 3 فوزات ديال سوسيداد. آخر ماتش بيناتهم تسالى ب4-3، فوز ريال سوسيداد هدف في الكاس ب4-3، وعاوتاني فوز ريال مدريد ب3-1. يعني التفوق ديال سوسيداد في التيران ديالها دائما كتربح ريال مدريد. ولكن بالنسبة للترتيب ريال مدريد بعد تعثر البارسا كتولي في المركز الثاني ب62 نقطة، إلا ربحات غتولي في المركز الأول ب65 نقطة. والريال سوسيداد في المركز السادس ب47 نقطة، إلا ربحات غتولي عندها 50 نقطة في المركز الخامس. غتولي في المركز الخامس. يعني هاد الماتش الإخوان كما كتشوفو راه الريال خصها تربح باش تولي في المركز الأول، تستغل التعثر ديال البارسا. وآخر ماتش ديالهم راه هي سوسيداد هي اللي قصات ريال مدريد في الكاس. يعني هذا الماتش غيكون
دوس ديال الريال، يعني الريال ما تزيدش هاد الماتش واخا ماتش قاصح كيما كتشوفو، يعني الريال ما عمرها جابت الربح عند السوسيداد، ولكن هاد الماتش انا كنتوقع انه الريال بامكانها انها تربح السوسيداد في التيران ديالها، خصوصا ما كاين الجمهور ما كاين والو، يعني ما يكونش عليها الضغط ديال الجمهور ولا والو، يعني تستغل الفرصة وتربح هاد الماتش، خصوصا بعد التعثر ديال البارسا. الى ربحات تولي في المركز الاول، يعني هاد الشي اللي كاين عليه اخوان. احسن توقع ديال هاد الماتش يعني فوز ديال ريال مدريد، غيكون مخرج شي 61 ولا اكثر. وبالتوفيق ان شاء الله. نتمنوا ان هاد الماتشات كاملين يدخلوا، لما لا اللي بغا يلعبوهم كاملين، اللي بغا يلعب فيهم 3 ولا 2. انا كيبان لي الماتشات اللي مبانو ليا مسوغرين هنا، كاين اتلانتا وكاين الانتر وكاين فالونس، هادو هما الماتشات اللي بانو ليا انهم يمكن بلادو يزعم عليهم، ولا دوبل شونس ديال ريال مدريد ما تخسرش، يعني تجيب التعادل ولا تربح. هادو هما الماتشات اللي بانو ليا لوجيك 100%. وبالتوفيق ان شاء الله. وما تنسوش تدخلوا عندي القناه ديال التليجرام، تلقاو في صندوق الوصف، وتفرجوا في الفيديو ديال لايك كومونتير تحفيزينا باش نبقى ندير لكم ديما الجديد. بونجور.